أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. وكان الله على ذلك قديرا. وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. وكان الله سميعا بصيرا. وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم. ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. أو الوالدين والأقربين. أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. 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 فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. هوى. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. إن يشأ
يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين. أيها الناس ويأتي بآخرين. أيها الناس ويأتي بآخرين. وكان الله على ذلك قديرا. وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. ومن كان يريد ثواب من كان واو नहीं है शुरू में. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. وكان الله سميعا بصيرا. وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. أو الوالدين والأقربين. أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. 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 فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.